أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سوف أتناول مرة أخرى ذكر الصحابة البدريين، والصحابي الذي أذكره هو صهيب بن سنان رضي الله عنه. اسم والده سنان بن مالك، واسم أمه سلمى بن قعيد. كان موطن صهيب الموصل. كان أبوه أو عمه عاملا لكسرى على الأبلة، وهي كانت مدينة على شاطئ دجلة، ودعيت لاحقا ببصرى. لقد أغار الروم على هذه المنطقة فسبوا صهيبا وهو غلام صغير. يقول أبو القاسم المغربي: كان اسم صهيب عمير بن سنان، وسماه الروم صهيبا. وكان صهيب رجلا أحمر شديد الحمرة، ليس بالطويل ولا بالقصير، وكان كثير شعر الرأس. لقد نشأ صهيب بالروم فصار ألكا، فابتاعه رجل من كلب فقدم به إلى مكة، فاشتراه عبد الله بن جدعان ثم اعتقه. فأقام صهيب مع عبد الله بن جدعان بمكة إلى أن مات، ثم لم يزل صهيب هناك إلى أن بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبداللہ بن جدعان کی وفات تک اس کے ساتھ مکے میں رہے، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہو گئی۔ ایک روایت کے مطابق حضرت صہیب کی اولاد کہتی ہے کہ حضرت صہیب جب عقل و شعور کی عمر کو پہنچے تو روم سے بھاگ کر مکے آ گئے اور عبداللہ بن جدعان کے حلیف بن گئے اور ان کی وفات تک ان کے ساتھ رہے۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں بیان فرماتے ہیں: وهناك رواية عن أهل صهيب فيقولون: لما ترعرع صهيب وعقل هرب من الروم فسقط إلى مكة، فحالف عبد الله بن جدعان وأقام معه إلى أن مات. يقول عنه المصلح الموعود رضي الله عنه: وكان من هؤلاء العبيد صهيب، وكان قد جاء به من بلاد الروم. كان عبدا مملوكا لعبد الله بن جدعان الذي اعتقه فيما بعد. لقد تعرض صهيب لبلاء شديد بسبب إيمانه بالرسول صلى الله عليه وسلم،
कि ये गुलाम तो मुसलमान होने की वजह से मसाइब और जुल्मों का निशाना बने। ولقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الأمر في سياق الرد على اعتراض الكفار المذكور في القرآن الكريم أنه صلى الله عليه وسلم قد اخترع القرآن بإعانة من الآخرين من العبيد وغيرهم. فأحد الردود عليه هو أن هؤلاء العبيد قد تعرضوا بعد إسلامهم للمصائب والظلم الشديد، فهل أعان هؤلاء العبيد النبي صلى الله عليه وسلم ليتعرضوا مقابل ذلك لمثل هذه المصائب والشدائد؟ فلم يعينوا في الخفاء بل علنا، ثم ظلوا ثابتين مع تحملهم المصائب والظلم. فبذكر المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الأمر استدل على هشاشة ذلك الاعتراض. هذه كانت حالة أولئك الذين آمنوا بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم، وإن إيمانهم هذا جعلهم ثابتين، وإنهم تعلموا الإسلام على يد النبي صلى الله عليه وسلم وآمنوا بوحي الله تعالى. على أي حال كان هذا هو سياق هذا البيان المذكور. صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں اور آپ کا کلام سنوں۔ حضرت صہیب نے کہا کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ حضرت عمار کہتے ہیں کہ پھر ہم دونوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے ہمارے سامنے اسلام پیش کیا، جس پر ہم نے اسلام قبول کر لیا۔ ہم سارا دن وہیں ٹھہرے رہے یہاں تک کہ ہم نے شام کی، پھر ہم وہاں سے چھپتے ہوئے نکلے۔ حضرت عمار اور حضرت صہیب نے 30 سے زائد افراد کے بعد اسلام قبول کیا۔ قال عمار بن ياسر: لقيت صهيب بن سنان على باب دار الأرقم ورسول الله صلى الله عليه وسلم فيها، فقلت له: ما تريد؟ فقال لي: ما تريد أنت؟ فقلت: أردت أن أدخل على محمد صلى الله عليه وسلم فأسمع كلامه. قال: وأنا أريد ذلك. فدخلنا عليه فعرض علينا الإسلام فأسلمنا، ثم مكثنا يومنا على ذلك حتى أمسينا، ثم خرجنا ونحن مستخفون. وكان إسلام عمار وصهيب بعد أن أسلم 37 رجلا. بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے چچا ابو طالب کے ذریعے محفوظ رکھا، اور ابو بکر کو اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کے ذریعے سے محفوظ رکھا۔ اس بارے میں گزشتہ خطبے میں وضاحت کر چکا ہوں کہ یہ راوی کا خیال ہے۔ روى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: السباق 4، أنا سابق العرب، وصهيب سابق الروم، والسلمان سابق الفرس، وبلال سابق الحبشة. قال عبد الله بن مسعود: أول من أظهر إسلامه 7، النبي صلى الله عليه وسلم وقد نزلت عليه الشريعة، وأبو بكر، وعمار بن ياسر، وسمية أم عمار، وصهيب، وبلال، والمقداد رضي الله عنهم أجمعين. فأما النبي صلى الله عليه وسلم فمنعه الله بعمه أبي طالب، وأما أبو بكر فمنعه الله بقومه. ولقد وضحت هذا الأمر في خطبة ماضية أن هذا هو رأي الراوي، وإلا فإن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر رضي الله عنه قد تعرضا للظلم
مع أنه في أول الأمر لم يتعرض له، ولكنهما لاحقا تعرضا للظلم والاضطهاد. يقول الراوي: وأما سائرهم فأخذهم المشركون وألبسوهم أدراع الحديد وصهروهم في الشمس، فما منهم أحد إلا وآتاهم على ما أرادوا إلا بلال، فإنه هانت عليه نفسه في الله وهان على قومه، فأخذوه فأعطاه الولدان فجعلوا يطوفون به في شعاب مكة وهو يقول: أحد أحد. على أي حال فإن جميعهم قد تحملوا الشدائد كما ذكرت، ولكن كل واحد منهم ظل ثابتا على إيمانه، إلا أن ما ورد في الرواية عن بلال فهو أنه تعرض لأشد أنواع الظلم. ثم قيل عن صهيب أنه كان من المؤمنين المستضعفين، فكانوا يعذبون في سبيل الله في مكة، وهو أيضا قد تعرض لأشد أنواع الاضطهاد. پھر انہوں نے جہاد کیا اور صبر کیا تو یقیناً تیرا رب اس کے بعد بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ ایک روایت کے مطابق مدینہ کی طرف ہجرت کرنے والوں میں سے جو سب سے آخر پر آئے وہ حضرت علی اور حضرت صہیب بن سنان تھے۔ یہ نصف ربیع الاول کا واقعہ۔ وورد في رواية: كان عمار بن ياسر يعذب حتى لا يدري ما يفعل، وكانت الحالة نفسها لصهيب وأبي فكيهة وعامر بن فهيرة والصحابة الآخرين، وقد نزلت فيهم آية: ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. في رواية: ومن الآخرين الذين هاجروا إلى المدينة كان علي بن أبي طالب وصهيب بن سنان، فقدم في نصف الربيع الأول، وكان النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال في قباء ولم يكن قد سافر إلى المدينة. وفي رواية: لما خرج صهيب مهاجرا إلى المدينة تبعه نفر من المشركين فنزل عن راحلته واستخرج ما كان في كنانته من السهام، ثم قال: يا معشر قريش، لقد علمتم أني من أرماكم رجلا، وأيم الله لا تصلون إلي حتى أرمي بكل سهم معي في كنانتي ثم أضربكم بسيفي ما بقي في يدي منه شيء، فافعلوا ما شئتم، فإن شئتم دللتكم على مالي وخليتم سبيلي. فقالوا: نعم. ففعل، فقدم المدينة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ربح البيع أبا يحيى، ربح البيع. وهنا نزلت فيه آية من القرآن الكريم، وهي قول الله تعالى: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. وفي رواية: هاجر صهيب من مكة إلى المدينة وقدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بقباء، ومعه أي مع النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر، وبين أيديهم رطب قد جاءهم به كلثوم بن الهدم، وصهيب قد رمد بالطريق وأصابته مجاعة شديدة، وكان قد تعب أيضا بسبب السفر، وقع في الرطب، فقال عمر: يا رسول الله، ألا ترى إلى صهيب يأكل الرطب وهو رمد؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تأكل الرطب وأنت رمد؟ فقال صهيب: إنما آكله بشق عيني الصحيحة. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجعل صهيب يقول لأبي بكر: وعدتني أن نصطحب في الهجرة فخرجت وتركتني، ويقول:
وعدتني يا رسول الله أن تصاحبني، فانطلقت وتركتني، فأخذتني قريش فحبسوني. ويقول: فاشتريت نفسي وأهلي بمالي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ربح البيع. فأنزل الله عز وجل: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. وقال صهيب: يا رسول الله، ما تزودت إلا مدا من دقيق، وهو نصف كيلو تقريبا، عجنته بالأبواء حتى قدمت عليك. يعني أكل هذا القدر القليل من الطعام فقط أثناء السفر. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: كان صهيب رجلا ثريا، وكان يشتغل بالتجارة، وكان يحسب من أثرياء مكة. ومع أنه كان ثريا، ومع أنه كان قد أعتق ولم يعد عبدا رقيقا حينئذ، إلا أنه بالرغم من ذلك فإن قريشا كانوا يضربونه حتى كان يغمى عليه. وعندما هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، أراد صهيب أن يلحقه، ولكن أهل مكة منعوه قائلين: كيف تستطيع أن تغادر مكة مع الثروة التي كسبتها في مكة؟ لن نسمح لك بالمغادرة. فقال لهم: لو تخليت لكم عنها جميعا فهل تدعونني أمضي؟ فقبل أهل مكة هذا العرض، وعلى هذا سلم صهيب أهل مكة جميع ثروته، وبلغ المدينة خالي الوفاض، ولقي رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي هنأه وقال: يا صهيب، هذه أربح صفقة قمت بها في حياتك، يعني كنت تأخذ المال مقابل البضاعة، والآن أحرزت الإيمان مقابل المال. وبعد هجرة صهيب رضي الله عنه من مكة إلى المدينة، آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين الحارث بن الصمة، وشهد صهيب مع النبي صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا والخندق والمشاهد كلها. وعن عائذ بن عمرو أن سلمان وصهيبا وبلالا كانوا قعودا في أناس، فمر بهم أبو سفيان بن حرب فقالوا: ما أخذت سيوف الله تبارك وتعالى من عنق عدو الله ما أخذها بعد؟ فقال أبو بكر: أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدهم؟ فأخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أبا بكر، لعلك أغضبتهم، فلئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك تبارك وتعالى. فرجع إليهم فقال: أي إخوتنا، لعلكم غضبتم. فقالوا: لا يا أبا بكر، يغفر الله لك. سلمان حضرت صہیب اور حضرت بلال لوگوں میں بیٹھے ہوئے تھے. ان کے پاس ابو سفیان بن حرب کا گزر ہوا. لوگوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالی کی تلواریں ابھی اللہ کے دشمنوں. وعن صهيب رضي الله عنه قال: لم يشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مشهدا قط إلا كنت حاضره، ولم يبايع بيعة قط إلا كنت حاضرها، ولم يسير سرية قط إلا كنت حاضرها، ولا غزا غزاة قط أول الزمان وآخره إلا كنت فيها عن يمينه أو شماله، وما خافوا أمامهم قط إلا كنت أمامهم، ولا ما وراءهم إلا كنت وراءهم، وما جعلت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيني وبين العدو قط حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان صهيب في شيخوخته
يجمع الناس ويسمعهم بغاية المتعة أحداثه الممتعة التي حدثت في الحروب التي كان قد شارك فيها. اور آپ جس غزوے کے لیے بھی روانہ ہوئے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شامل تھا. میں آپ کے دائیں طرف ہوتا یا بائیں طرف. لوگ جب سامنے سے خطرہ محسوس کرتے تو میں لوگوں کے آگے ہوتا. جب لوگ پیچھے سے خطرہ محسوس کرتے تو میں ان کے پیچھے ہوتا. كان في لسان صهيب عجمة، أي لم يكن فصيحا مثل العرب. روى زيد بن أسلم عن أبيه قال: خرجت مع عمر حتى دخل على صهيب حائطا له بالعالية، فلما رآه صهيب قال: يا الناس يا الناس. فظن عمر أنه يقول يا ناس، فقال: ما له لا أبا له يدعو بالناس؟ فقلت: إنما يدعو غلاما له اسمه يحنس، وإنما قال ذلك لعقدة في لسانه. فقال له عمر بعد بعض الأحاديث: يا صهيب، ما فيك شيء عيبه إلا 3 خصال، لولاهن ما قدمت عليك أحدا. أراك تنتسب عربيا ولسانك أعجمي، وتكتني بأبي يحيى اسم نبي، وتبذر مالك. فقال صهيب: أما تبذير مالي فما أنفقه إلا في حقه، أي لا أبذره. وأما اكتنائي بأبي يحيى فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كناني بأبي يحيى، فلن أتركها. وأما انتمائي إلى العرب فإن الروم سبتني صغيرا فأخذت لسانهم، وأنا رجل من النمر من قاسط. وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه محبا لصهيب حسن الظن فيه، حتى إنه لما ضرب أوصى أن يصلي عليه صهيب، وأن يصلي بجماعة المسلمين 3 حتى يتفق أهل الشورى على من يستخلف. وتوفي صهيب بالمدينة سنة 38 في شوال، وقيل سنة 39، وهو ابن 73 سنة، وقيل ابن 70 سنة، ودفن بالمدينة. والصحابي التالي الذي أتناول ذكره هو سعد بن الربيع رضي الله عنه. كان أنصاريا من بني الحارث بن الخزرج، وكان أبوه الربيع بن عمرو، وأمه هزيلة بنت عنبة. وكان لسعد زوجان، إحداهما عمرة بنت حزم، والأخرى حبيبة بنت زيد. وكان لسعد ابنتان، إحداهما أم سعد، وقيل أم سعد واسمها جميلة. كان سعد بن الربيع من بين القليلين الذين كانوا يعرفون القراءة والكتابة في الجاهلية، وكان نقيبا لبني الحارث الذين كان عبد الله بن رواحة أيضا من نقبائهم. شهد سعد بن الربيع رضي الله عنه بيعتي العقبة الأولى والثانية. في رواية البخاري قال عبد الرحمن بن عوف: لما قدمنا المدينة آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيني وبين سعد بن الربيع، فقال لي سعد بن الربيع: إني أكثر الأنصار مالا، فأعطيك نصف مالي، ولي زوجتان،
وأي زوجتي هويت نزلت لك عنها، فإذا حلت أي اكتملت عدتها تزوجتها. فقال له عبد الرحمن بن عوف: لا حاجة لي في ذلك، ولكن هل من سوق فيه تجارة؟ قال: سوق قينقاع. فغدا إليه عبد الرحمن فأتى بأقة أي جبن وسمن. قال: ثم تابع الغد، أي ظل يذهب إلى السوق كل يوم ويعمل هكذا، فما لبث أن جاء وعليه أثر صفرة، أي على ثوبه أثر لون الزعفران، وكانت هذه علامة الزواج عند العرب، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعلم بزواجه، فقال له: تزوجت؟ قال: نعم. قال: ومن؟ قال: امرأة من الأنصار. قال: وكم سقت إليها؟ أي كم دفعت لها من المهر؟ قال: زنة نواة من ذهب. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أولم ولو بشاه، أي رغبه النبي صلى الله عليه وسلم في إقامة الوليمة بقدر ساعته. وشهد سعد بن الربيع رضي الله عنه بدرا وأحدا، واستشهد في غزوة أحد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد: من يأتيني بخبر سعد بن الربيع؟ فقال رجل: أنا. فذهب يطوف بين القتلى ويبحث عنه فوجده، فقال له سعد بن الربيع: ما شأنك؟ فقال الرجل: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم لآتيه بخبرك. قال سعد: فاذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأقرئه مني السلام، وأخبره أني قد طعنت 12 طعنة، وأني قد أوصلت مقاتلي إلى الجحيم، أي قد قتلتهم. وأخبر قومي أنهم لا عذر لهم عند الله إن قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم وواحد منهم حي. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वलीमा करो, खा बकरी का, खा एक बकरी का ही सही। उनकी हैसियत के मुताबिक उनको वलीमा की तरफ तवज्जो दिलाई, दावत की तरफ। साद बिन रबी। وقيل أن الرجل الذي التمس سعدا في القتلى هو أبي بن كعب رضي الله عنهما. وفي رواية قال سعد لأبي بن كعب: قل لقومك يقول لكم سعد بن الربيع: الله الله، وما عاهدتم عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة، فوالله ما لكم عند الله عذر إن خلص إلى نبيكم وفيكم عين تطرف، أي إن وصل الكفار إليه وواحد منكم حي. وقال أبي بن كعب: فلم أبرح حتى مات، أي كان سعد منهكا من شدة الجروح حينئذ، فمات بعد ذلك فورا. فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بحال سعد وأنه قد استشهد، فقال: رحمه الله، نصح لله ولرسوله حيا وميتا. ودفن سعد بن الربيع وخارج بن زيد رضي الله عنهما في قبر واحد. وكتب حضرة صاحب زاد مرزا بشير أحمد وهو يسرد واقعة استشهاد سعد بن الربيع رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم قد نزل إلى ساحة المعركة ليتفقد جثث الشهداء، وكان المشهد الماثل أمام أعين المسلمين يبكي دما، أي أن النبي صلى الله عليه وسلم رغم كونه جريحا
إلا أنه نزل إلى ساحة المعركة بعد انتهائها، وبدأ يبحث عن جثث الشهداء ليرى كيف يدفنها، وأخذ يعتني بالجرحى. وكان هذا المشهد الماثل أمام المسلمين مخيفا جدا، يبكي المرء دما لرؤيته. كانت جثث 70 من المسلمين ملقاة في ساحة القتال مدرجة بالدماء وملطخة بالتراب، وكانت تقدم مشهدا مروعا للعادة العربية الوحشية التي اسمها المثلة، يعني أن جثث هؤلاء الشهداء كانت قد تعرضت للمثلة وشوهت وجوههم بقطع بعض أعضائهم. يقول حضرته: وكان بين هؤلاء الشهداء 6 مهاجرين فقط، أما الباقون فكلهم كانوا من الأنصار. وكان عدد قتلى كفار قريش 23. عندما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى جثة عمه وأخيه بالرضاعة حمزة بن عبد المطلب، وقف مذهولا، إذ كانت هند زوجة أبي سفيان قد شوهت جثته بكل وحشية وظلم. ظل النبي صلى الله عليه وسلم واقفا عند جثته في صمت تام بعض الوقت، وآثار الهم والغيظ بادية في وجهه، وفكر في أول وهلة أن يرد على هؤلاء الوحوش من أهل مكة بنفس الوحشية والعدوان، لعلهم يعودون إلى صوابهم ويتلقون درسا. ولكنه صلى الله عليه وسلم لم يلبث أن امتنع عن تنفيذ هذه الفكرة وصبر، بل أعلن أن المثلة أي قطع أعضاء القتيل وتشويه صورته حرام في الإسلام للأبد، ومهما اعتدى العدو فلا ترتكبوا هذه العملية الوحشية في أي حال، بل عليكم البر والإحسان. 70 मुसलमान खाको खून में लुथड़े हुए मैदान में पड़े थे और अरब की वहशियाना रस्म मुसले का मुहीब नज़ारा पेश कर रहे थे। यानी न सिर्फ ये कि शहीद हुए थे बल्कि मुसला किया गया था, उनके अज़ा काटे गए थे, उनकी शक्लों को बिगाड़ा गया था। इन मकतूलीन में आप लिखते हैं कि इन मकतूलीन में सिर्फ 6 मुहाजिर थे और बाकी सब अंसार से ताल्लुक़ रखते थे। कुरैश के मकतूलों की तादाद 23 थी। जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा और रज़ाई भाई हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब की नाश के पास पहुंचे तो बेखुद से रह गए, क्योंकि जालिम हिंद जो थी ज़ौजा अबू सुफियान ने उनकी नाश को बुरी तरह बिगाड़ा हुआ था। थोड़ी देर तो وكانت عمة النبي صلى الله عليه وسلم صفية بنت عبد المطلب تحب أخاها حمزة بن عبد المطلب حبا شديدا، وكانت قد خرجت من المدينة عند سماع خبر هزيمة المسلمين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لابنها الزبير بن العوام: لا تري أمك جثة خالك. ولكن متى كانت الأخت لترتاح بدون رؤية جثة أخيها؟ فلما نهاها ابنها عن رؤية جثة حمزة المشوهة المجدوعة قالت بإلحاح: دعوني أرى جثة حمزة، وإني أعدكم أني سأصبر ولن أتفوه بكلمة جزع ولا فزع. فذهبت بها ورأت جثة أخيها وقالت: إنا لله وإنا إليه راجعون، وصمتت. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने उनके साहबजादे ज़ुबैर बिन अल-अवाम से फरमाया कि अपनी वालदा को मामू की नाश न दिखाना। ثم يكتب المؤلف: وكان كفار قريش مثلوا بجثث الصحابة الآخرين أيضا، ومنهم جثة عبد الله بن جحش ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم، حيث شوهوها تشويها شديدا. وكلما مر النبي صلى الله عليه وسلم بجثة بدت على وجهه آثار الحزن والألم أكثر فأكثر،
لعل النبي صلى الله عليه وسلم قال حينذاك: من يأتيني بخبر سعد بن الربيع، لأني رأيته في أثناء الحرب محاطا بسهام العدو. فذهب أبي بن كعب وبحث عنه هنا وهناك ولم يجده، ثم ناداه باسمه بصوت عال ولم يعثر عليه في أي مكان حتى يئس منه وأوشك على العودة، لكن خطر بباله قبل العودة أن يناديه باسم النبي صلى الله عليه وسلم لعله يعثر عليه بهذه الطريقة. فقال أبي بن كعب: يا سعد، أين أنت؟ أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أبحث عنك. فنفخ هذا الصوت روح الحياة في جسد سعد إذ كان بين الجثث وكأنه شبه ميت. فلما سمع سعد اسم النبي صلى الله عليه وسلم عاد إليه رمق الحياة، فرد بصوت منخفض جدا: من الباحث عني؟ فها أنا هنا. فأجال أبي بن كعب النظر فيما حوله ووجد سعدا على بعد قليل في كومة من القتلى وهو موشك على لفظ أنفاسه الأخيرة. فقال أبي بن كعب: قد أرسلني النبي صلى الله عليه وسلم لأخبره عن حالتك. فقال سعد: بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم سلامي، وقل له إن سعدا يقول: جزاك الله عني خير ما جزى نبيا عن أمته، وأبلغ قومك مني السلام، وقل لهم إن سعدا يقول لكم: لا عذر لكم عند الله إن خلص إلى نبيكم وفيكم عين تطرف ثم توفي. ابی بن کعب نے غور سے دیکھا تو تھوڑے فاصلے پر مقتولین کے ایک ڈھیر میں سعد کو پایا جو اس وقت نزع کی حالت میں جان توڑ رہے تھے. كذلك ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه الحادث نفسه بكلماته كما يلي: لقد بعث النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد أبي بن كعب ليبحث عن الجرحى ويتفقد حالهم، فوصل إلى سعد بن الربيع الذي كان قد أصيب بجراح بالغة وكان يلفظ آخر أنفاسه، فقال له: هل عندك رسالة تريد أن أبلغها أقاربك؟ فتبسم سعد وقال: كنت أنتظر أن يأتيني مسلم لأحمله رسالتي، ولكني أرجوك أولا أن تعدني واضعا يدك في يدي بتبليغ رسالتي إلى أهلي. ثم قال: أرجوك أن تبلغ إخواني المسلمين سلامي، وتقول لقومي وأهلي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمانة ربانية عندنا، وقد دافعنا عنه بمهجنا وأرواحنا، وها نحن نرحل الآن من الدنيا واضعين هذه الأمانة في أيديكم، فلا تقصرن في حفظها. ثم قال سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه معلقا على الحادث: عندما يحين أجل المرء تخطر بباله أفكار شتى عن أهله وأولاده، فيقول: ماذا ستفعل زوجتي بعدي؟ ومن سيرعى أولادي؟ ولكنك ترى أن ذلك الصحابي لم يترك أي رسالة كهذه، وإنما قال: يا قوم، ها نحن نغادر الدنيا مدافعين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسيروا وراءنا على نفس الطريق. والحق أن هذه القوة الإيمانية في هؤلاء القوم هي التي جعلتهم يقلبون العالم رأسا على عقب ويطيحون بعروش قيصر وكسرى. كان قيصر الروم وكسرى الفرس مذهولين من أمر هؤلاء القوم، حتى كتب كسرى إلى قائده وقال: إذا كنت لا تستطيع أن تهزم هؤلاء العرب فارجع واجلس في بيتك كالنساء، ألا تقدر على صد هؤلاء القوم الذين يأكلون الضب؟ فأجابه قائده: إنهم ليسوا أناسا بل هم عفاريت، حيث يتقدمون قافزين على حد السيوف وأسنة الرماح، فأنى لنا أن نهزمهم.
عن أم سعد بنت سعد بن الربيع أنها دخلت على أبي بكر الصديق فألقى لها ثوبه حتى جلست عليه، فدخل عمر فسأله فقال: هذه ابنة من هو خير مني ومنك؟ قال: ومن هو يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: رجل قبض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبوأ مقعده من الجنة وبقيت أنا وأنت. عن جابر بن عبد الله قال: جاءت امرأة سعد بن الربيع بابنتيها من سعد فقالت: يا رسول الله، هاتان بنتا سعد قتل أبوهما معك يوم أحد شهيدا، وإن عمهما أخذ مالهما فلم يدع لهما مالا، ولا تنكحان إلا ولهما مال. قال: يقضي الله في ذلك. فأنزلت آية المواريث، فبعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى عمهما فقال: أعط بنتي سعد الثلثين وأعط أمهما الثمن، وما بقي فهو لك. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: كان سعد من أثرياء الناس ويملك مكانة مرموقة في قبيلته، ولم يكن له أولاد ذكور، بل ترك وراءه أرملة وبنتين. ولما لم تكن أحكام جديدة عن الوراثة قد نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم إلى ذلك الحين، فكان الإرث يوزع على الورثة أيضا بحسب قوانين قديمة سائدة في العرب، فإن لم يترك المتوفى وراءه أولادا ذكورا استولى على تركته أقاربه من طرف والده، وبقيت أرملته وبناته صفر اليدين. فبعد استشهاد سعد بن الربيع استولى على تركته كلها أخوه، وبقيت أرملة سعد وبنتاه دون سند. ففي هذه الحالة من الحزن والألم جاءت زوجة سعد بن الربيع إلى النبي صلى الله عليه وسلم مع بنتيها، وذكرت له القصة كلها، وأبدت قلقها تجاه ما حصل. فهزت هذه القصة المؤلمة فطرة النبي صلى الله عليه وسلم الطيبة. ولكن لما لم تكن الأحكام بهذا الشأن قد نزلت عليه صلى الله عليه وسلم من الله إلى ذلك الحين، فقال لها أن تنتظر، وهو صلى الله عليه وسلم سوف يحكم في الموضوع بحسب الأحكام التي ستنزل من الله تعالى. فتوجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى الله تعالى، ولم تمض مدة طويلة حتى نزلت عليه بعض الآيات الواردة في سورة النساء عن مسائل الميراث، فدعا أخا سعد وقال له أن يسلم ثلثي ما تركه سعد لابنتيه وثمنه لزوجة المرحوم ويأخذ البقية. ومن ذلك الوقت بدأت أحكام جديدة عن تقسيم الإرث، وبموجبها تنال زوجة ثمن تركة زوجها صاحب الأولاد، وربعها إن لم يكن له أولاد، والبنات ينلن نصف ما يأخذه إخوتهن من تركة أبيهم، وإن لم يكن للمرحوم أولاد ذكور فلهن ثلث تركة والدهن أو نصفها بحسب اختلاف الأوضاع. والأم ستنال سدس ما تركه ابنها إن كان له أولاد، وثلثه إن لم يكن له أولاد. وكذلك تقرر نصيب الورثة الآخرين، واستعادت المرأة نصيبها الفطري الذي كان قد غصب منها. لقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد المحترم ملحوظة بعد هذا فقال: لا أرى من غير ضروري القول هنا أن الميزة البارزة من خصائص النبي صلى الله عليه وسلم أنه حمى حقوق النسوة الواجبة والجائزة كلها حماية تامة،
بل الحق أنه في تاريخ العالم لم يخل قبل النبي صلى الله عليه وسلم ولا بعده أحد حمى حقوق المرأة كما حماها حضرته صلى الله عليه وسلم. فقد سلم النبي صلى الله عليه وسلم بجميع حقوقها الواجبة في مجال الوراثة والزواج وعلاقات الزوج والزوجة والطلاق والخلع واقتناء العقار الشخصي واستخدام هذا العقار الشخصي وتلقي العلم وولاية الأولاد وتربيتهم والاشتراك في القضايا القومية والوطنية والحرية الشخصية والحقوق والمسؤوليات الدينية. باختصار، قد أقر النبي صلى الله عليه وسلم بحق المرأة في كل ميدان، سواء كان دينيا أو ماديا كانت المرأة تقدر على الخوض فيه، وفرض على أمته حماية حقوقها باعتبارها أمانة مقدسة عندهم. ولهذا السبب كانت المرأة العربية تعد بعثته صلى الله عليه وسلم رسالة الخلاص لها. ثم يقول حضرته: فلو خضت في بيان تفاصيل هذه الحقوق أكثر لابتعدت عن طريقي، أي لما كنت لا أبين موضوع حقوق المرأة أصلا، لذا أستطيع الخوض في التفصيل. وإلا لأخبرتكم أن تعليمه صلى الله عليه وسلم عن المرأة يحتل أسمى مرتبة لم يرتقي إليها أي دين ولا تمدن في العالم. और वाजिबी हुकूक की पूरी हिफाजत फरमाई है। बल्कि हक यह है कि दुनिया की तारीख में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले या आपके बाद कोई ऐसा शख्स नहीं गुजरा जिसने औरत के हुकूक की ऐसी हिफाजत की हो जैसी आपने की है। चुनांचे विरसे में, ब्याह शादी में, खावंद बीवी के ताल्लुकात में, तलाक व खुला में, अपनी ज़ाती जायदाद पैदा करने के हक़ में, अपनी जायदाद के इस्तेमाल करने के हक़ में, तालीम के हुकूक में, बच्चों की वलायत और तरबियत के हुकूक में, कौमी और मुल्की मामलात में हिस्सा लेने के हक़ में, शख्सी आज़ादी के मामले में, दीनी हुकूक और ज़िम्मेदारियों में, अलगरज़ दीन और दुनिया के हर उस मैदान में जिसमें औरत कदम रख सकती है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके तमाम वाजिबी हुकूक को तस्लीम किया है और इसके हुकूक की हिफाजत को अपनी उम्मत के लिए एक मुक़द्दस इमानत और फ़र्ज़ के तौर पर करार दिया है। यही वजह है कि अरब की औरत आपकी बेइज्जत को अपने लिए एक निजात का पैगाम समझती थी। फिर आप लिखते हैं कि मुझे अपने रास्ते से हटना पड़ता, यानी मज़मून जो बयान हो रहा है उससे परे हट रहा हूँ, हटना पड़ता अगर मैं मज़ीद इसकी तफ़सीलात बयान करता, वरना मैं बताता, क्योंकि मज़मून ये नहीं बयान हो रहा औरतों के हुकूक का, इसलिए बयान नहीं कर सकता, वरना मैं बता देता कि औरत के मामले में आपकी तालीम हकीकतन उस आला मुकाम पर कायम है जिस तक दुनिया का कोई मज़हब और कोई तमद्दुन नहीं पहुंचा। और यकीनन आपका ये प्यारा कौल एक गहरी सदाकत पर मबनी है कि हुब्बा इलैया मिन दुनियाकुम अन्निसाउ वत्तीबु वजुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलात, यानी दुनिया की चीज़ों में से मेरी फितरत को जिन चीज़ों की मोहब्बत का खमीर दिया गया है वो औरत और खुशबू। بعد هذا أود أن أطلب منكم الدعاء بإيجاز للأوضاع السائدة. أدعو الله أن يخلص العالم من الكورونا والآفات الأخرى ويهب الناس عقلا وفهما بأن بقاءهم وسلامتهم في الإنابة إلى إله واحد وأداء حقوق بعضهم البعض والقضاء على الفتنة والفساد من العالم بتقديم التضحيات. وهب الله الحكام أيضا العقل لإدارة النظام بعدل.
نسأل الله أن يحمي كل أحمدي من النتائج الوخيمة للفوضى والاضطراب السائد في هذه الأيام في أمريكا، وأن يوفق المواطنين بتقديم طلباتهم والسعي لنيل حقوقهم بوجه صحيح. إذا كسر الأمريكان الأفارقة بيوتهم وأشعلوا النار فيها فإنهم يجلبون الضرر والخسارة لأنفسهم. فقد علق على ذلك عدد من القادة الأفارقة أيضا أن عليهم أن لا يشعلوا النار في بيوتهم ولا يخربوها، إنما يجوز لهم نيل الحقوق بطرق شرعية وباحتجاج تسمح لهم الحكومة به. أما إذا أبادوا ممتلكاتهم هم فلن ينفعهم بتاتا، بل سوف يتكبدون الخسارة. فعلى المحتاجين أن يفكروا في هذا أيضا. على النظام الحكومي أيضا أن يفهم في ضوء هذه الاضطرابات أن المشاكل لا تحل بالقوة فقط، وأن القوة لا تقدر على حل كل القضايا، وإنما تدار الشؤون الحكومية بإعطاء جميع المواطنين حقوقهم، وبدون ذلك من المستحيل أن يستتب الأمن والسلام في البلد. اللہ تعالیٰ عقل دے کہ انصاف پر مبنی نظام چلائیں. امریکہ میں بھی آج کل جو بے چینی اور بدامنی پھیلی ہوئی ہے، اس سے ہر احمدی کو خصوصاً اس کے بد اثرات سے محفوظ. إذا كان الشعب غير مطمئن فلا تستقر أي حكومة أمامه مهما كانت قوية. على كل حال نسأل الله تعالى أن تزول الفتن حيثما كانت، وأن تؤدي الحكومات حقوق الشعب، وأن يمارس الشعب الضغط على الحكومات لحد مسموح لنيل حقوقهم. وكذلك يجب أن تفكر الحكومة الباكستانية أيضا أن عليها أن تدير شؤون البلد بإنصاف، وتكف عن ممارسة الظلم والاعتداء على الأحمديين خوفا من المشايخ، وهو يتزايد في هذه الأيام. وتتلقى الدرس من تاريخ البلد، فبإثارة قضية الأحمدية وممارسة الظلم والاعتداء على الأحمديين لم تبقى حكومة الحكام السابقين ولن تبقى في المستقبل أيضا. فاتركوا هذا الخيال أن بهذه القضية يمكن إطالة مدة الحكم، إلا أن الأحمدية تقدمت وازدهرت أكثر من ذي قبل نتيجة هذا الاضطهاد، وسوف تتقدم وتزدهر في المستقبل أيضا إن شاء الله. فهذا فعل الله ولا مانع له. نحن ندعو الله تعالى أن يزيل الظلم والفساد والاضطراب من كل مكان، وأن يتلقى كل إنسان الدرس من هذا الوباء المتفشي في هذه الأيام، ويحدث في نفسه تغييرات، وأن يوفقنا الله نحن الأحمديين لأداء حق عبادته وحقوق عباده أكثر من ذي قبل، لكي ننال حب الله أكثر فأكثر، ونشاهد تحقق الرقي والازدهار بأم أعيننا. پاکستانی حکومت کو بھی سوچنا چاہیے کہ صرف ملا کے خوف سے احمدیوں پر جو آج کل ظلم اور سختیاں بڑھ رہی ہیں وہ نہ کریں، بلکہ انصاف سے حکومت چلائیں، اپنی تاریخ سے سبق لے لیں. احمدیت کے معاملے کو لے کر یا اس ایشو کو لے کر اور ظلم کر کے نہ پہلی حکومتوں کی حکومت قائم رہ سکی ہے کسی کی، نہ آئندہ رہ سکے گی. اس لیے اس خیال کو چھوڑ دیں کہ اس ایشو سے حکومتوں کو لمبا کر سکتے ہیں. ہاں، ان ظلموں کے نتیجے میں دنیا میں احمدیت کی ترقی پہلے سے بڑھ کر ہوئی ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہوتی رہے گی. یہ خدا تعالیٰ کا کام ہے اور اس کو کوئی نہیں روک سکتا. بہرحال ہماری دعا ہے
कि अल्लाह ताला हर जगह जुल्म और फसाद और बदअमनी को दूर फरमाए और इस जो वबा आजकल फैली हुई बीमारी फैली हुई है इससे इंसान सबक हासिल करके अपनी हालतों में तब्दीलियां पैदा करे और हम अहमदियों को पहले से बढ़कर खुदा ताला की इबादत का हक और उसके बंदों का हक अदा करने की तौफीक मिले ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला का प्यार हासिल करने वाले बन सकें और तरक्यात को जल्द से जल्द अपने सामने होता हुआ देख सकें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر